السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. يخرج علينا العلماني والتنويري دائما في بلادنا بهذه العبارة: الحقيقة احنا مع حرية التعبير وحرية الاعتقاد. شوف أمريكا وشوف أوروبا. دي تقريبا خلاصة الدعاية العلمانية والتنويرية في بلادنا، لكن لحظات قليلة وهتلاقيه بيقول لك الحقيقة الحرية في العلمانية في موضوع الاعتقاد جوه الجامع بتاعك بس. انت ملزم بالدستور العلماني. والله يعني العلمانية تكفل حرية الاعتقاد لكن بس داخل الجامع، صح كده؟ أيوة. المسلم الفرنسي ملزم بالدستور العلماني الفرنسي، المسلم الصيني ملزم بالدستور العلماني الصيني، حتى في الأحوال الشخصية. حضرتك الإسلام يقبل بحرية الآخر في ممارسة دينه داخل معبده وخارج معبده، حتى في أحواله الشخصية. عندنا في كتاب المغني، وهو من أكبر كتب الفقه الحنبلي، هذه المسألة: رجل مجوسي تزوج ابنته فأنجبها بنتا فلهما الثلثان. يتحدث عن زواج المجوسي بابنته لأنه في شريعتهم يجوز. في المقابل لا يستطيع المسلم المقيم في فرنسا أن يطبق شريعته حتى في أحواله الشخصية، هو ملزم بالدستور العلماني. الشيء الوحيد الذي نجح فيه دعاة العلمانية هو إنهم يصدروا لينا صورة وردية عن العلمانية. صدقني انت جوه الجامع بتاعك هتعمل اللي انت عايزه، صلي براحتك، صوم براحتك. للأسف صدقني حتى دي كذب. أول ما هدخل الجامع وهقول الله أكبر هتلاقي صاحبنا بيخبط ويقول لك: مساء الخير، أنا العلمانية، ممكن أدخل؟ اتفضل. هو بس معلش نقاب زوجتك بيهدد العلمانية. حتة القماشة دي بتهدد القيم العلمانية؟ نعم. على فكرة خد بالك، لو لبست مراتك النقاب هتدفع غرامة حوالي 150 يورو، يعني كمان هتحتاج تاخد دروس في المواطنة. حرية تدين، نعم حرية تدين. مساء الخير، أنا العلمانية، ممكن أدخل؟ اتفضل. سامحني، يعني بناتك ممنوع يلبسوا أي غطا راس ولا حجاب، لأن ده بيهدد العلمانية، وبالذات لو من منطلق ديني. حرية تدين، نعم حرية تدين. مساء الخير، أنا العلمانية، ممكن أدخل؟ اتفضل. معلش، هي دقن حضرتك دي عادي ولا من منطلق ديني؟ انت بتتكلم جد؟ طبعا انت قدام القضاء العلماني، اي مظهر ديني ممنوع، ولو دقنك دي من منطلق ديني متأسفين اضطرين نرحلك. ترحلوني؟ اكيد طبعا انت بتهدد القيم العلمانية بلحيتك. الحقيقة احنا بننادي بحرية الدين، بحرية الاعتقاد، بحرية حتى دي والله كذب. حرية التدين في الغرب وحرية الاعتقاد، لأن المركز في الغرب هو العلمانية. يعني حضرتك ممكن تقف في وسط أوروبا وتدعو إلى الإسلام، ممكن تقف في وسط أوروبا وتنتقد المسيحية، لأن الغرب المركز عنده ليس المسيحية ولا الإسلام وإنما العلمانية. فأنت انتقد الأديان كما تحب، ادعو للأديان كما تحب، لأن المركز عندهم ليس هو الدين وإنما العلمانية. فأنت لو اقتربت من القيم العلمانية بتترحل حتى ولو عشان دقنك. العلمانية تشهد أكبر موجة تحلل أخلاقي في التاريخ، أكبر موجة تفسخ وإباحية عبر كل العصور. في أمريكا ظهرت جماعة اسمها جماعة رجال يحبون أطفال، تطالب الدستور الأمريكي بأن يسمح للرجل بأن يمارس الشذوذ الجنسي مع الأطفال. لحظة، انت مش شايف التقدم العلمي بسبب العلمانية؟ هو ده الإفراز العلماني في الغرب. بتسوانا وناميبيا وجامبيا وموريشيوس كلها دول علمانية ليبرالية تنويرية من عشرات السنين، ومع ذلك هي من أفقر دول العالم وأقلها تقانة على الإطلاق. ليبيريا دولة مصنفة كدولة علمانية ليبرالية ديمقراطية يحكمها الدستور الأمريكي مباشرة، فيها مجلس شيوخ ومجلس نواب من عشرات السنين، عملتها الدولار الأمريكي، حتى العلم بتاعها مقارب للعلم الأمريكي، ومع ذلك مصنفة كأفقر دولة في العالم. والسنة قبل اللي فاتت مفيش ولا طالب من دولة ليبيريا دخل الجامعة، كلهم فشلوا في الدراسة.
دولة لم ينجح أحد. العلم قرين بمن يمول، من يدفع، ادفع أكتر تحصل على بحث علمي أفضل. العلم محايد أيا كان الذي يجري التجربة، مسلم، مسيحي، ملحد، يهودي، إذا دفعت أكتر في البحث العلمي بتحصل على نتائج أفضل. بغض النظر عن كل ده، الدول العلمانية لسه قوية. خليني أديك خلاصة هذه الحلقة. العلمانية كمفهوم لابد أن يتواجد معها بقايا نبوات. ما ينفعش العلمانية المادية الملحدة تطبق نفسها بين الناس، لأن الإلحاد لا يحمل معاني قيمية أو أخلاقية أو مفاهيم متجاوزة لهذا العالم. فعلشان العلمانية تبدأ تطبق قوانين على الأفراد لابد أن تستثمر بقايا النبوات، القيم، الأخلاق، الخير المطلق والشر. العالم المادي محايد. المفهوم الإلحادي مفهوم بيقوم على المادية المجردة، والمادة لا تستطيع من خلالها أن تؤسس للقيم ولا المعنى ولا القضاء ولا المحاماة ولا المحاكمة، لأنك في عالم مادي حتمي جبري. فالعلمانية بتستثمر بقايا النبوات في التأسيس للمفاهيم الأخلاقية. العلماني بيستخدم بقايا النبوات وبعد كده بيكفر بكل الأنبياء. غاية العلماني في الوجود هو الإخلاد إلى الأرض، اعتبار معنى الحياة في الترفيه. قال ربنا سبحانه: إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا، يوم القيامة. للأسف ليس هناك توافق بين العلمانية وبين الدين. ديني غاية وكل إغراءاتك وسيلة. أنا العلمانية ممكن أدخل؟ للأسف لو دخلت هنضطر كلنا نطلع. السلام عليكم.